ملحوظة جديدة بالنسبة لتوزيع الطابلوهات على الحيطة. زي ما احنا عارفين أو مش عارفين إن في مقاس المفروض بيبقى للطابلوه اللي هيتحط على الحيطة بالنسبة للصوفة اللي محطوطة على الحيطة دي. غالبا بيبقى العرض بتاعه في رينج تلتين عرض الصوفة، سواء هيبقى طابلوه واحد أو مجموعة من الطابلوهات. يعني زي الصورة دي مثلا هتلاقي النسبة هنا تعتبر نوعا ما نسبة مقبولة. نيجي نشوف في الصورة اللي بعدها مثلا، نلاقي الصورة دي مقبولة جدا كمان. العرض بتاع التابلو بتاعي مناسب جدا. المسافة بين أسفل التابلو وأعلى الصوفة مسافة مناسبة. الطول بتاعه يمكن زيادة شوية ولكن مقبولة مفيش فيها مشكلة. طيب نبص بقى على الصورة دي وهي دي محور الحديث بتاعنا النهاردة. ايه رأيك في الصورة دي؟ وفقا للكلام اللي احنا قلناه اللي ليه علاقة بالتابلوهات، هل هنا التابلو هنا مظبوط وفقا للكلام اللي احنا قلناه؟ هل هو هنا تلتين عرض الصوفة، او كارتفاعه ارتفاع مناسب، او المسافة بينه وبين الصوفة نفسها مناسبة؟ كل الكلام ده هل متحقق في الصورة دي ولا لأ؟ جاوب انت بقى. هتقول لي طبعا الكلام ده مش متحقق. طب انت حسيت بأي إزعاج في الصورة؟ هل انت حسيت ان الصورة فقيرة او مش مظبوطة؟ ما هو معنى اللي احنا بنقوله ده ان الكلام ده مش متحقق، فطبيعي انت عينك غصب عنها هتلاحظ ان في ازعاج في قلق في الصورة، بس انت مش عارف ايه التبرير بتاعه او ايه السبب بتاعه. انا بشرح لك السبب بتاعه بما ان مهندس معماري، لكن انت هتبقى حاسس ان في حاجة غلط في الصورة. هل في حاجة غلط في الصورة دي ولا لا؟ طب تعالى نبص كده على الصورة دي. زي ما انت شايف ده مش متحقق كده. شايف الارتفاع ده قد ايه؟ حاجة عظيمة جدا. طيب بالنسبة لمقاس الطابلو ده مقارنة بمقاس الصوفة دي كلها، ايه الكلام؟ كلام واضح ان هو مش مظبوط تماما. ولكن انت هتيجي تبص على الصورة هنا هتحس ان مفيش اي ازعاج في الصورة. طب ليه مفيش اي ازعاج في الصورة رغم انها مش محققة اي حاجة بالنسبة للكلام اللي احنا قلناه من شوية؟ مفيش اي حاجة هنا تحسسك بالازعاج نتيجة ان هو خلالك الحيطة دي مش بلان، مش بلين خالص، مش ثابتة، مش سادة. لا ده هي فيها تجزيعة اصلا فيها. شايف الباترن ده، شايف الخط ده، شايف العراميس دي كده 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 كده. فهو اوريدي عامل فوكس بوينت تانية اصلا. يعني هو مش مفضي الحيطة، يعني هو المنظر الرئيسي بتاعك هو الباترن اللي هو حاطه. هو ده التابلو الحقيقي. الباترن اللي هو حاطه ده هو ده التابلو الحقيقي. اشيله لك تاني كده عشان تشوف اكتر. الباترن المحطوط ده، التقسيمة دي، التوزيعة دي، هي دي التابلو الحقيقي. ولكن التابلو اللي هو عامله ده هو قاصد يحطه كده عشان يخدم على الفكرة اللي هو عاوز يعملها مش أكتر. ولكن كل الحيطة دي كده بالباترن ده كمان اللي هو التجليدة دي، كل ده هو ده التابلو الحقيقي. دي لو سادة أقول لك هتلاقي إن في حاجة غلط في الصورة. بجانب بجانب كمان هو عمل إيه؟ عشان وده التركة متاخدة من اللقطة. يعني انت لو ورا النجفة اللي هي النازلة دي ممكن تحس بإزعاج شوية، ولكن عشان هو واخد الكادر كده واللقطة كده، دي كمان عاملة فوكس بوينت بالنسبة لك وانت بتتفرج على الصورة. انت شايف النجفة دي فواخدة حيز محترم من الحيطة وراها، فبالتالي ده الفراغ ده انت مش شايفه. فده كمان عامل مؤثر في انك ما تحسش بأي إزعاج بالنسبة للصورة دي. فمن هنا نقدر نقول إن المصمم قدر ينجح إن هو يوصل لك المعلومة أو يوصل لك صورة مناسبة، رغم إن هو مبوظ النسب بتاعة الديزاين بتاعتها. في على فكرة أخطاء تانية موجودة. يعني هتلاقي هنا مثلا السايد تيبل دي أو التيبل دي كده، دي مش سايد تيبل ولا حاجة، دي تيبل عادية ماشية كده هنا كده مع الكرسي، وهنا الكرسي ده مترحل هنا معرفش هو مترحل هنا ليه دلوقتي وسابق الترابيزة دي. وفي نفس الوقت في هنا مسافة بين الكرسي وما بين الصوفة دي. فنفس الكلام هنا وهنا. فتحس ان الكرسيين دول، ده مع الترابيزة دي، كأنهم زون لوحدهم منفصل عن الزون بتاع الصوفة ده. وده مش صح. المفروض ان هم كلهم مع بعض زون واحد. فبالتالي المفروض الكرسي ده كان يقرب لجوه والكرسي ده يقرب لجوه والترابيزه كمان تقرب سيكا لجوه. فبالتالي يبقى كده في توازن بصري، وتبقى دي كلها كأنها كتلة واحدة، ميبقاش فيه الانفصال اللي حاصل ده. بس كده. وفكر دايما بره النيش. اشوفكم على خير. السلام عليكم.